فيديو غنشوفوا الوقفة الاحتجاجية ديال ضد اخنوش على غلاء الاسعار، الخرجه اللي خرجوا لها الناس ديال القنيطره. وتبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش واحد اللايك ودعم القناة ديال ولد الشعب، وحنا معكم دائما الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والمعيشه غلات في هاد العواشر، ونتمناو الله يدير شي تاويل الخير. واقفين على حقنا، على الاسعار اللي طلعت، الزيت، السكر. الفقير فين غيمشي؟ يلا الفقير فين غيمشي؟ يمشي يقشوق راسو؟ كنهضروا على حقنا منا من عباد الله، يطيحوا في الاسعار. جاي رمضان، نص لتر الزيت كيضرب لي انا يومين، ملي غيوصل رمضان شحال غنطيب بين النهار؟ ها حشومه هادشي. الكلمة الاخرى اللي غنقول حسبي الله ونعم الوكيل. المواطن المسكين المقهور اللي ما عندوش، خصها ترخف علينا، خصها تنقص لنا الاسعار، هذا الغلاء المهول. راه دابا راه جاي رمضان، راه كاين اللي ما لاقي ما ياكل. كي غيديروا الناس في هذا رمضان؟ كي غيديروا الناس؟ كيفاش غيقريو ولادهم؟ كيفاش غيصرفوا؟ كلشي مرتفع، الاسعار كاملة ديال كلشي، ما كاينش حاجة كتحط على يدك كتلقاها. الخضرة هي الاخرى، اللي حنا في بلد فلاحي كنلقاو الخضرة ارخص حاجة في الخضرة كنلقاوها فيها 10 دراهم، فيها 8 دراهم. راه مشكل كبير هذا. مع عمر الصحة ما تحسنات، ديما اللور اللور. واش دابا المواعيد عادت بالسنتين، سنة ونص، حنا تنموتوا. واش بنادم كيمشي لميريسكو كيقول لي سير شدوا في الانترنت، الانترنت كطلع لي عام. واش انا نموت؟ فين هو الصحة؟ فين هو التعليم؟ واش دري الله عنده 6 سنين ما كيعرفش الفرنسي؟ انا دابا عندي الباك ما كنعرفش والو الفرنسي. فين هو التعليم؟ الجودة ديالو طالعين بالغش. اشنا هو وهاد الغلاء؟ واش دابا حنا دابا كنخرجوا 4000 ما كنرجعوش فيها الريال. الدجاج عاد 340، البصله عاد 140، السردين ها هو دابا رمضان جاي عاود 600 ريال. اشنا هو هاد الشيء؟ كلشي انا هاد الشيء. اما التعليم يحسنوا والصحة يحسنها، وكذلك الانخفاض يعود الاسعار، ولا ارحل. اليوم Unleash your creativity with شي راه ماشي معقول. حنا اصلا الشعب المغربي كله فقير، فين زايدين بهاد الزيادة؟ واش بغاو الحروب تبدا؟ اشنو وقع في سميتها في قنيطره؟ راه اللي ناض في قنيطره غادي يوقع في المغرب كامل. راه بنادم ميت بالجوع حاليا، وزاد كمل اخنوش. هادشي راه ماشي معقول. زيدوا شي حاجة اللي تدخلوا مدارس، دخلوا مستشفيات، هادشي اللي خصهم يتزاد. اما باش يتزاد هادشي الزيت والسكر وداكشي راه ماشي معقول هادشي، وهادشي كثر بزاف، لان الشعب المغربي عيا، الشعب المغربي عيا، ما بقاش كاين. انا نقدر نهضر ما تقبلوهاش، انا كيجيني هادشي اكثر من اخنوش وكثر وكثر والفوق. هادشي جاني هادشي اخنوش، هادشي كله غير ضل. الحكومة تضل عندنا شي حوايج من الفوق كيتحكم في كل شيء. اذا خاص لي فوق من اخنوش اللي ماشي الحكومة، خاصنا هادشي من النظام. الشعب يوقف، وخاص كلشي، خاص واحد وواحد وواحد وكلشي يدوي، خاص الشعب كله يوقف، لان الشعب كله ساكت. ولكن هادشي راه ماشي معقول. رئيس كاينين الناس ما كياكلوش ما كيشربوش، وملي غادي يتزاد هادشي اش غادي يوقع؟ غادي يوقع شي ياكل شي وشي ينهب شي. هادشي راه ماشي معقول. ما شفتوش قنيطره اش وقع فيها؟ ماشي السوق ديال قنيطره شكون اللي كيمشي فيها؟ الفقير. لان هذاك اللي كيبيع بالتقسيط كان عليهم يدخلوا للبيم، يدخلوا المرجان، يدخلوا لل supermarché الكبار. علاش مشاو للفقراء؟ الفقراء هما اللي كياكلوا العصا، اما الكبار ما كياكلوش العصا. وهذا الشيء راه ماشي معقول. زيدوا في المدارس، زيدوا في المستشفيات، زيدوا في العلم، زيدوا في الشباب يقرا، زيدوا وقفوا الشباب اللي عنده ماستر، اللي عنده دكتوراه، جالس يبيع في الخضرة. هادشي ماشي معقول. ثاني حنا نبقاو ساكتين. système éducatif، السكر كيتزاد، الحيط كتزاد، اللوبيا كتزاد، كلشي ما كاين حتى شي حاجة مزيانه. اليوم جينا نقولوا حبس هادشي كامل، واش اننا نبداو صفحة جديدة مع المغرب اللي بغينا كاملين. وشكرا لكم. عينا بالفساد، ما يخلصش الضريبة ديالو من فلوس الشعب، ماشي من جيوب الشعب. سمعتيني؟ وعود كذبه، يخرج يرحل، ما بقيناش، ما قديناش. الزيت غلا والدقيق غلا والسكر غلا والمعيشه غلات والماء والضو، ما بقاش عندنا باش نوقفوا. سالينا، يديروا فينا احسن. تواجدنا هنا كما أقول دائما هو من أجل الإعلان عن تضامن المطلق واللا مشروط مع جميع رفاقنا المتواجدين داخل سجون الذل والعار. كما نعلن أن تواجدنا هنا هو من أجل الاحتجاج على موجة الغلاء الفاحش التي دمرت جيوب شعبنا الجريح. نقول لهذه المنظومة الفاسدة حذاري باللعب بالنار مع أبناء شعبنا، فالشعب المغربي قد يصبر اليوم وغدا، ولكن سيقول. الفصل وكلمته الفصل، ورفضه لهذه السياسة الفاسدة التي أو التفقير الممنهج الذي يؤدي بشعبنا إلى الحضيض. نطالب كل من له ذرة عقل في هذه المنظومة بأن يتدارك الأوضاع قبل استفحالها وقبل أن نصير إلى ما لا يحمد عقباه. وعاش شعبنا وعاشت حركة 20 فبراير المجيدة، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. وتحياتي لجميع الأصوات الحرة التي ارتأت أن لا تغرد مع سرب الفساد والإفساد وقهر العباد. واقفين راسو كنهضروا على حقنا منا من عباد الله يطيحوا في الأسعار. كرامة، عدالة اجتماعية. وتحياتي لجميع الأصوات الحرة التي ارتأت أن لا تغرد مع سرب الفساد والإفساد وقهر العباد.